السلام عليكم مشتركاتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير. كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جيتكم اليوم فيديو جديد وروتين جديد، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. البنات اللي ما راهاش مشتركة في القناة نقول لك اختي اشتركي في القناة وفعلي الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد، وديري لي هذاك ال j'aime و commentez لي، ديري لي commentaire حلو كيما نتيا باش يوصل الفيديو تاعي لاكبر عدد من المتفرجين. جيتكم اليوم بالوصفه يعني تاع الطعام اللي نديره انا، الكسكس يعني اللي نديروه نهار الجمعة. يعني كسكس يعني simple ما فيه والو، باللحم والحمص والخضره. هذه هي. جيبي هنايا morceau هكا تاع اللحم، انا كاع اللي كان باقي لي يعني حطيته، جبت شوية من الرقبة يعني حطيت هكا des morceaux. واللحم يعني باش يطيب لك بالخف، يعني كيما مداري نقول لكم ما ديرولهش الملح، كي ديروا له الملح ما يطيبش، يعني كاين النوعية تاع اللحم اللي ما يطيبش ما ديروش. ولا كان اللحم تاعك يعني مليح عادي ديري الملح في الاول، ديري الزعفران تاعك، شوية فلفل اسود، وديري العود تاع قرفه. نروحو هنايا للطعام. انا استعملت هنا الطعام تاع ماما، يعني انا ندير تاع ماما ولا سفينة. هذه هي. شوفوا انا ما ندير له هذاك الماء الساخن ما والو، يعني الطريقة تاعي سهلة وغادي تساعد كاع المبتدئات ولا اي وحده يعني مداري تجرب هاد الطريقة تاع الماء الساخن. نقول لك ديري تاني هاد الطريقة، يعني جربي طريقتي وردي لي الخبر. شوفوا تجيبوا هنايا ال quantité اللي راها عندكم تاع الطعام يعني متوسط، ديروا هكا واحد زوج مغارف حتى ثلاثة تاع زيت. يعني اذا كانت عندك كيما نقولوا لا درتي كيلو ولا ديري ثلاثة مغارف، لا درتي غير رطل ولا ديري واحد زوج مغارف هكاك. دخلي هذاك الزيت مليح مليح كيما نقولوا، تحاولي غير هكا بيدك، ماشي تبسي تبسي بصح شوا دخليه مليح. هذا مكان. ومباشرة يعني ما ننسوش هذاك اللي يكون من تحت، يعني داك الطعام اللي يكون من تحت. تحاولي زعما تدخلي الزيت يعني في كاع دوك الكمية تاع الطعام اللي راها عندك، وتجيبي هنايا الماء عادي يعني بارد وتنفخي هكا الطعام تاعك. يعني انا شوفوا انا هاد ال quantité كيما نقولوا راني درت حوالي هكا زوج كيسان. هذه هي للمبتدئات ولا اللي ما يعرفوش، نقول لك الطعام ماشي صعيب، الطعام ماشي صعيب ساهل. يعني ديري هذه الطريقة وخليه يعني واحد الماء هكا 10 دقائق ولا دوك من بعد شا تلقيه هذاك الماء يعني شرب كاع هذاك الطعام، شربه كيما نقولوا العكس، الطعام شرب الماء، سمحولي. الطعام يكون شرب كاع هذاك الماء، يعني كاع هذوك السوائل يكون شربهم. هذه هي. تخلوه هكا de côté، وراكي نتيا كيما نقولوا راكي توجدي les épices تاوعك، ولا راكي كيما نقولوا تقلي في هذاك اللحم اللي درتيه، ولا يعني هذاك اللحم ما غاديش تقليه بزاف. ما ننسوش تاني حبه تاع بصل، انا نديرها هكا غير على ربعه. تبغي نتيا مثال ترابيها يعني كاع في الرقيق ولا رابيها، يعني كل وحده وكيفاش تجي المرقه تاعها خاطره، ولا كاين اللي تبغي المرقه تاعها يعني ماشي خاطره، يعني كل وحده وكيفاش. شوفوا هنا الطعام كي خليناه هذيك 10 دقائق، شوفوا كيفاش يولي كيما هكا، يولي بلوكات بلوكات. نتوما دوك شا ديروا تحلوه، هذا مكان تفتحيه بيديك ساهل، ما غادي يعاود يتكور لك ما والو، يعني بسهولة. شوفوا كيفاش يولي، يعني تحلية مليح وديريه هنايا يفور. انا الطعام هنا نديره زوج مرات كي يكون مليح، يعني زوج مرات يفور. هذا مكان، هذا ماشي كيما نقولوا سفه، يعني الطعام بالخف يرطب. تبغي ديري المرة الثالثة يعني ديري المرة الثالثة. انا خاطرت ندير حتى المرة الثالثة، ومرات ندير غير deux fois، يعني مرات ندير غير زوج خطرات، يعني هذاك الطعام يرطب. هذه التفويره الاولى هنا كي تخرجيه من الكسكاس، من تجبديه يعني تحطي directement فوقه هكا الملح كيما شفتوني، وديري فوقه الماء تاني عادي، ما ساخن ما والو، يعني الماء عادي من الحنفية ديريه فوقه وخليه يشرب في غرضه، هنا ما تخربي فيه ما والو. كي تشوفيه تاني هنا شرب، هنايا تبدي تاني تحلية، تقلبي هكا في القصعه تاعك وتبدي تحلية يعني عادي، ما غادي يغبنك ما والو، يعني بنتك صغيرة وتقدر دير هاد العملية. انا راه ساخن شوية من تحت، يعني تحاولي تهودي هذاك اللي يكون في الاسفل، وفي التفوار تاعه تاني ما يشدش الوقت، يعني الطعام بالخف يفور، خاصة اللي كنتي مزيده هكا النار ولا يعني ما ديريهاش تاني زايدة، يعني النار تكون قليله. راني نهضر على اللي كيما نقولوا عمرهم ما داروا الطعام، يعني الاول مرة باغي دير طعام. شوفي تبعي كاع راني نقول لك، وكيما نقولوا غادي نعطيك نصائح وتستفادي. هنايا حلوة يعني شوفوا هكا. لا كان ساخن ديروا هكا بملعقة ولا عاونوا رواحكم، ولا عادي كاين اللي تقد تستحمل هذيك السخانه تاعه، يعني تحله بيديها normal، ما غادي يقعدوا فيه هذوك الكويرات ما والو. هذوك الكويرات غير من درنا الماء كيما نقولوا راه عاد ما شربش مليح مليح، وهو من بعد وحده يبقى ينحل وحده. تاني هنا تحاولي تحلية، ما تخليش تاني يبرد بزاف، هنا غير يدفى شوية تاني تعاودي ترديه المرة الثانية كيما درنا في الكسكاس وديريه يفور. وكاين اللي تاني غطوا الطعام، انا ما نغطيهش من الفوق، يعني الطعام ما يتغطاش من الفوق كيما نقولوا بالغطاء، ما ديروا له لا غطاء لا والو، خاطرش غادي يتعجن لكم كي تغطوه. الطعام ديروا له غير الكسكاس هكا، خلوه وحده ما تغطوش. راني عارفه بلي هاد الاسئلة غادي يجوكم في ريسانكم. هنايا من بعد كي قلت لكم كي تقلوا كاع تمرقوا، ما درتش انا كيما قلت لكم الملح، تمرقوا وتبلعوا عليها وتخلوه كيما نقولوا نص طياب. هنايا زدت الحمص باش كيما نقولوا نجي معاه نيشان، درت كمية تاع الحمص. تاني هنايا كلمة يكون عندها حمص كيما نقولوا طايب، كاين اللي طيب déjà الحمص وديره حتى في الاخير. انا درتها هو كنت تشوفوا فيا يعني نحط في الملح دروه قدامكم. يعني هنا شا درت الحمص ودرت الملح، نعاود تاني كيما نقولوا نبلع عليها، ماشي بزاف يعني شوية. والخضره تاني ديروا الخضرة، يعني في هذه المرحلة تاني ديروا الخضرة، ها هي يعني الخضرة تحطوهم هكا كيما نقولوا طوال ولا حب حب. انا des fois ما نقسمهمش على زوج، هنايا الكبويه كانت عندي شوية كبيرة، تحطوهم كيما هكا يعني اللفت، الزروديه، الكابويه، يعني الخضرة كاع مليحة. والبطاطا انا تاني الزوج تاعي يبغي البطاطا دائما في اي plat يقول لي ديري لي البطاطا. هذه هي، ما تطولش بزاف، يعني الكوكوط كي تكون عندكم شابه même pas 5 دقائق يكون طاب كل شيء. والخضره ما تخلوهاش تاني حتى تحرحر. سقيتها لهم وجا يعني ما شاء الله. انا بغيت ندير الزبيب وكان اللي يبغيه كان اللي ما يبغيهش، قلت لهم من كثرت اللي كثرتوا عليا كاع ما درتهاش، كنت باغية ندير غير من جهتي يعني نسيته. قعدوا لي لا ما ناكلوش الزبيب، كل خطره نديره يقولوا لي لا، ولادي هكا يقعدوا يوخروا فيه. ايا قلت لهم شتو الزبيب كاع ما كنتو تهضروا لي عليه بزاف، قلت لهم كاع نسيته مانيش كاع نبغي نديره. تاني اللي بغى يدير الزبيب من الفوق تاني يجي شباب، يعني طعام بالزبيب. كاين اللي بغى يدير تاني حبه بيض فايضين هكا يقسمهم يحطهم من الفوق، يعني كل واحد وعنده طريقته في التقديم يعني تاع الطبق تاع الكسكس هذا. يعني كل دار ماشي كيما نقولوا كل ولاية، قادر في ولاية تلقي كل وحده وطيابها، كل وحده وكيما نقولوا كيفاش تحط الطبقة تاعها، يعني كل بين دار ودار يعني تختلف. هذه هي. يجي ما شاء الله، يعني جا طايب مليح مليح. الطريقة اللي درتها تاع الملح في الاخير يعني ساعدتني هذاك اللحم شوية ما يطيبش بالخف. Pourtant يعني هذاك يعني هذا الكبش اللي شريناه كيما نقولوا صغير، يعني خروف صغير ماشي كبير. المهم تاني الا كان عندك شحم بزاف في اللحم، يعني تقلعي اللحم، تقلعي الشحم قبل ما تبدي طيبي، تقلعي داك الشحم الزائد. وهنا راني نشارك فيكم يعني تاني مشترياتي البسيطة اللي كانوا خاصيني. يعني شريت الزيتون، شريت لهم هنا تاني هذاك الكوكاو يعني اللي فيه جلجلان، هادوك حبات حلوة، ماشي انا شريتهم، يعني هو عطاهم لها مول ال supérette. وراكم تشوفوا هنايا شوية ياغورت. هنايا تاني شريت المربى تاع المشمش، هنايا المارغرين هذيك تاع ماني، وهذا لوليداتي تاني باش يفطروا به الصباح. هنايا القهوة تاع سيغلو، انا هذيك نستعملها تعجبني بزاف. الصابون هذا شباب، هذا فليكس، هذا déjà حلوة بولادي وقعدوا يشموا في ريحته شابه. هذا غير باش يغسلوا هكا يديهم. جافيل هذا لايف تاني يعني نشريه، يعني بصح هاد الخطرة شوية ما عجبنيش، يعني ما راهش يجي كيما الخطرة الاولى. لايف راه عيان شوية هاد الخطرة، ماش كاع ما راه يغسل، ما فيه ريحه ما حتى حاجة. المهم هادو هما المشتريات اللي كانوا خاصيني، يعني كو عارفين رحت مع الزوج اقضينا شوية صوالح وجينا هكاك. و des fois تصيبي روحك هكا خاصينك صوالح، يعني حتى تجي للدار وقاع ديري la liste des fois راكي عارفه شا كاين، وكي تجي تاني تصيبي روحك خاصينك صوالح. المهم يعني نخطفوا كل خطره شوية شوية. هذه هي. داك الشيبس تاع الميزان هذا، يعني في شعال ما شراوش وليداتي، كانوا يشرو عاود حبست لهم منه، قعدوا كيما نقولوا ولاو مدمنين عليه. حبستهم من هذاك الشيبس، قلت لهم يعني عوضوه بال maïs، مداري ندير لهم هكا ال maïs في الدار. من الاحسن يعني ديري حاجة نقية، يعني ماشي ما تشرولهمش، تشرولهم هذاك الشيبس بصح شوا ما تكثرولهمش منه. هاد les pâtes تاني يبغوهم وليداتي. ال confiture هذاك شريته انا، المهم راني دايرة كيما نقولوا ال confiture تاع الدار، بصح هذاك كيما نقولوا كنت شريته قبل ما ندير ال confiture. يعني هذا الفيديو تاني كان مصور عندي قبل ما ندير داك ال confiture تاع الدار. انا راني دايرة déjà confiture تاع الدار، هذاك شريته يعني قبل. مارغرين تاني تاع ماني. المهم مارغرين ماني يعني مليحة في les sablés، تجيكم غاية. كنت ندير ديما، بصح ديما ولات تاني ماشي مليحة، ولات تاني هي كيما نقولوا تطلق الزيت، كي ديري صابلي تاعك تطلق لك الزيت بزاف. وهادو يعني هذا الارز المنفوخ وليداتي تاني يبغوه بزاف، يبغوا هذا ويبغوا تاني الشكل هذاك المدور. بصح لايف والله العظيم زعما كارثة هاد الخطرة، والله راه عندي راني نكمل فيه بالسيف، ما نعاودش نشريه. انايا قالوا لي على فافو، يعني سمعت شحال من وحدين يشكروا فيه وقولوا لي نتوما يعني شا هو ال produit اللي راكم تغسلوا به في ال machine à laver، يعني يكون شوية اقتصادي تاني ما يكونش غالي بزاف. المهم انا نصحوني قالوا لي ديري فافو تاني نقي مليح، وشفت شحال من وحدين تاني هكا راهم يديروه. هذه هي. نتوما قولوا لي في التعليقات البنات شكون اللي راها دير فافو ولايف كي جاكم تاني. انا بكل مصداقية هذاك الكريستو تاني نسحقه نغسل به هكا سرابيت، نغسل به. المهم هذوك les torchons تاع الدار يخرجهم روعه، يعني ديريه وديري شوية ماء ساخن وتخليهم شوية ومن بعد تحكي يجيك روعه. الطعام تاني انا نشري ماما، قلتلكم اغلبية زعما نشري ماما، كنت نشري سفينة عاود كان نشري ماما تاني راه يجي مليح. حنا المشكلة تاعنا يعني في بلادنا شاهيه هذا الزبيب. شوفوا المشكلة تاعنا شاهيه والله العظيم، لا ماشي غير انا راني مروماركيتها، كاع الناس. المرة الاولى يجيبوا لك produit مليح تشريه، من بعد كي يشوفوه شاع ايا صاي يعاودوا يغيروا من هذاك كيما نقولوا القيمة تاعه تتبدل. شفتوني هنايا راني شريت تاني لوليداتي، زوج بناتي شريت لهم صندالات، يعني خرجت شعال وانا ندور باش لقيت هذا ال motif. انا ما عجبنيش هذوك تاع Hermès، بصح الله غالب ما هذاك ما لقيت. ولدي هنايا تاني شريت له هاد التريكو، يعني لقيتهم هكا في واحد ال magasin، يعني هذا 50 mille وشباب زعما qualité شابه تاعه. هادوك les sandales شريتهم 170 للوحدة، يعني كل وحده والمنطقة تاعها. انايا هنايا ما لقيتش حاجة شابه، يعني عييت ندور، وكاين شي حوانيت زعما ماشي يقول لك لا دوك نجيب، ولا كاين واحد السلعة عنده ماشي شابه، يعني يقول لك لا ما لقيتش. دخلت عند واحد الحانوت كبير هنا عندنا، قال لي لا ما لقيتش، يا ما لقيت ما نقول. كيفاش انت الله يبارك حانوت كبير وكل شيء، وعندهم كل شيء، عندهم للبنات، عندهم للاطفال، كيما نقولوا للولاد، بصح البنات ما لقيتش les sandales اللي كنت باغيتهم. كي سقسيته يعني بعربيه شهية تدي هادوك اللي عنده وصاي، زعما ما عندكش le choix. زعما كاين واحد زوج تاع les modèles ما عجبونيش، قال لي لا ما لقيت، جيت نجيب هاد المرة وما لقيتش. المهم الله يهديهم. هادو هما تاع بناتي، بنتي الصغيرة تاع 7 سنين وبنتي تاع 10 سنين، شريت لهم هادو، قلت لهم بلا ما معليش منا وهكا كي نتلاقى لكم حاجة واحدة اخرى يعني نجيبها لكم. هذه هي. اللي وصلتوا لحد لهنايا البنات، نطلب منكم ديروا لي j'aime، ما تنسونيش، روحوا دروك ديروا لي j'aime وكملوا الفيديو، فضلا وليس امرا. والحاجة اللي كنت يعني انا شوية متضايقة منها، وكان تاني بنتي شوية عندها صعوبة فيها، يعني هي ضيق التنفس. وبعيد عليكم البنات، وبعيد على كاع الناس، يعني القلب كي يدق بنادم، يعني القلب كي توشي بنادم صاي انسان يخاف، يدير احتياطات تاعه. انا بنتي قعدت عليا قلبي قلبي قلبي، ما نكذبش عليكم، تم ديتها والله لا خليت كاع الصوالح اللي راهم عندي ودخلت راني نوريكم هنايا. كنت هنا في البيرو تاع الطبيب يعني تاع القلب، قبل ما تدخل تاني داروا لها هذاك ال ECG، الحمد لله ما كان والو. ومن بعد يعني ديت بنياتي هنايا تاني، اديتهم، شريت لهم واحد الالعاب كانوا باغيينهم. هذا يعني في نفس هذاك اليوم، هذاك النهار ديت بنتي الكبيرة ديتها للطبيب. ديتها حشيه مع 1 ولا 1:30. ما دخلناش عنده même pas هكا نص ساعه. خرجت شريت انا وياها تاني صوالح، وكي وليت تاني تقهويت وكاع تاني بناتي كنت وعدتهم باش نخرجهم. هيا قالوا لي دوك تخرجينا، قلت لهم بالسيف عليا، والله لا كنت عيانه، كنت عيانه من داك الصباح، كنت دايرة ménage وكل شيء. هيا هذه هي، قلت ندي بنياتي نفرحهم. شريت لبنتي الصغيرة هاد ال poupée، يعني هي وبنتها. اختارها لي هو مول الحانوت، يعني شابه، قلت لها غير استحافظي عليها وصاي. هذه هي. وبنتي الكبيرة يعني شريت لها هادوك les rouleurs اللي كانت مهبلتني عليهم، يعني شافت كاع البنات راهم عندها. انا déjà بنتي الكبيرة كانوا عندها هادو اللي يجوا هنايا في المرفق، يعني يديروهم هنا وتاع ال genou تاني باش ما يطيحوش. هادو ينباعوا وحدهم، ما ينباعوش مع les rouleurs. كاين اللي يجوا مع les rouleurs وكاين اللي يجوا وحدهم. بنتي انا الكبيرة نعقل كي شريتهم لها في هذاك الوقت، كانوا واحد 600 mille. دروك هذيك هي 880 شريتهم البنات. هاد la bouée راكم تشوفوا فيا هنا 160 شريتها، bouée كبيرة يعني باش كاع يلعبوا فيها. و les rouleurs دوك نوريهم لكم، يعني ما شاء الله جايين في هاد كيما نقولوا كي المحفظة هكا صغيرة، كي ال pochette يعني دايرينها فيها باش تحفظهم، يعني كي يلعبوا تحفظهم فيها. بصح الله المستعان، شنقولوا ربي يحفظنا وليداتنا. مزية يعني لعبت بيهم خطره كانت مع الزوج تاعي، مزية شافها كي لبستهم وجات كيما نقولوا تبدا فيهم، طرطق لها واحد ال boulon كان هنايا، ما واحد ال vis كيما نقولوا ما كانش مزير. يعني نعطيكم نصيحة، كي تشروهم يعطوكم واحد les crochets دوك نوريهم لكم، يعني هادوك صاري لهم كي تورنوفيس، يعني تزيروا بهم قبل ما يبدو يلعبوا. وحنا كو عارفين وليداتنا مي يكونوا فرحانين وكاع حنا ما ندوهاش، حنا نقولوا ça y est déjà راهم جايين كيما نقولوا مزيرين من عندهم. يعني نعطيكم نصيحة، كي تشروهم زيروهم لوليداتكم قبل ما يبدو يلعبوا. هادو هنايا كيما نقولوا يكبروا ويصغاروا، عندهم واحد ال bouton دوك نوريه لكم، يعني حتى يلحقوا حتى ل 38. وراها لي مول الحانوت وفهمني، زعما qualité شابه. هادي هنا وين يتبلع هذاك الاخر، هذيك السبته وين تتبلع. وهنايا فيها هذا السكوتش كيما هكا، يعني ما شاء الله جاي مزير زعما حاجة متينة. بصح ما تنسوش ننصحكم باش تبلعوا هذوك les boulons هذوك، تبلعوهم مليح، يعني تزيروا عليهم، تعطي للزوج تاعك ولا يبلعهم لك مليح. هذه هي قلت لكم يكبروا ويصغاروا. هادو هما اللي قلت لكم عليهم، هادو صار لهم كيما تورنوفيس، هادو تمديهم للزوج تاعك ولا كي تشريهم يزيرهم لها مليح. وربي يحفظ وليداتنا وليداتكم. هذه هي. انا كي خرجت مع بنتي قلت لكم الطبيب، رحت في ال directement كانت خاصتني gouttoir، كل خاطر دوك نشري دوك نشري دوك نشري، قلت لها اليوم نشري وحده، يعني هذه 50 mille شريتها، بارطاجيها معكم. راكم خواتاتي، راني نقول لكم كلشي بنات، راني نحكي لكم كلشي، يعني راني دايرتكم خواتاتي، الحاجة اللي نستفاد منها وكلشي راني نبارطاجيها معكم. ربي يحفظكم، ما تنسونيش غير بهذاك ال j'aime وكومونتو لي، ديروا لي commentaire حلو كيما نتوما، ما تنسونيش. ويا درا كي جاكم الفيديو، كيفاش راكم فوتين les vacances مع وليداتكم. يعني انا شريت لهم هذوك الالعاب غير باش يتلاهوا، وثاني كيما نقولوا نفرحوهم. هذه هي ال gouttoir، هذه دوك نركبها ونوريها لكم كيفاش جات، يعني صغيرة ما تديش البلاصة مليحة. تاني باش كيما نقولوا ما نخلوش المواعين، هذه هي باش كي ديري المواعين وتشوفيها كيما نقولوا تعمرت صاي، يعني تخوي دوك المواعين، تنقيها، تقيسي هذاك الماء اللي يكون تما. هنا دير لها هذاك ال plat هذاك اللي يشد الماء، يعني تعاودي تغسلي مواعينك. يعني جاتني ما شاء الله، دوك نبارطاجيها معاكم، شوفوا كيفاه جاتني. درت انا في هاد le coin حدا l'évier تما، مليحة يعني ما ترفدش بزاف، بصح شابه يعني صغيرة ما تديش البلاص. تاني باش تدي gouttoir كيما نقولوا تشريها غير هكا، لا، الا قالك تعرفي كيما نقولوا المساحة تاع ال potager تاعك، وتعرفي est-ce que تجي ولا ما تجيش. هنا كي خرجت مع بنتي قلت لكم الطبيب، روح directement كانت خاصتني هكا بدعية يعني تاع دار خفيفة. تاني فتنا على هذاك الحانوت اللي كان حدا مول المواعين، يعني شريت لبنتي هذيك ال Converse، هي بنتي تبغي هذوك les Converse. وهاد البدعية يعني من بعد نوريها لكم. هنا بنتي كي جبتهم كانت عادة تعلم بيهم، يعني كانت تلعب هكا في الدار، قلت لها تعلمي بيهم شوية ومن بعد يعني خرجي برا، كانت خايفة، قلت لها تعلمي غير بشوية، ومن الاحسن يتعلموا بزوج ماشي يتعلموا بوحده. انا بروحها قالها لي ونصحني ما تخلوش وليداتكم يتعلموا بوحده، خاطرش هكا ما يتعلموش، اللي غيتعلموا بزوج directement يلبسوهم ويتعلموا. هذه هي غير شوا كيما نقولوا عرفوا وين يكونوا، ما يكونش الماء هكا في الدار ولا ويلعبوا. انا داك النهار كي شيتهم لها كانت النو تصب عندنا، قلت لها بنتي ما تخرجيش برا تخافي تزلجي ولا. شوفوا يطلقوا فيهم يشعلوا الضوء ما شاء الله. هنايا من بعد اليوم الثاني درت لهم هكا موسكوتشو قهوة العصر، جاني ما شاء الله يعني جاني روعه. كاش نهار نبارطاجي معكم ثاني الموسكوتشو. ان شاء الله يعجبكم الفيديو البنات اليوم، وما تنسونيش كيما مدارين نقول لكم بال j'aime وال partage كيما مدارين نوصيكم البنات في ميزان حسناتكم. هذه هي درت لها غير sucre glace وجا روعه، يعني تقهوينا به.